صباح الخير، شلونكم يا حلوين؟ إن شاء الله فيكم خير وصحة وسعادة. صباح الأمل، صباح السعادة. اليوم راح نسوي وصفة اللي عنده حساسية بالصدر، حساسية مع الصدر ومع الأنف، وإذا عنده سعال وإذا عنده ضيق بالتنفس، وراح تنقي الرئتين. تعرف احنا اجينا هسه برد، البرد اجانا، فلازم احنا دائما احنا نهتم بنفسنا ونهتم نشرب سوائل دائما دافية. السوائل الدافية كلش زينة للجسم وللوجه وللشعر. اوكي، شو راح نبدي احنا الوصفة مالتنا؟ انا طبعا دائما استعمل هذا الجلاس اللي هو مثل الترمز بداخله ستيل، كلش احبه ويحفظ اللي اريد اشربه، يبقى تقريبا حدود يعني نص ساعة ساعة، هو حار وطيب ولذيذ. شنو هي الوصفة؟ اول شي راح ناخذ البابونج. كنا احنا نعرف شنو هو البابونج، ملعقة بابونج. اوكي، ملعقة اكل بابونج. قشور مال برتقال بها فيتامين سي، قشور برتقال بها فيتامين سي. اوكي، قشور برتقال بها فيتامين سي. زين يعني النعناع كل زين للجسم وللوجه، للشعر، للصدر والرئتين، كل زين. الزنجبيل نقطع. اكو ناس تقول لك اني يرتفع ضغطي ما اعرف شنو، هاي لا تستعمل زنجبيل. اوكي، انا استعمل زنجبيل. انا دائما من شوي يرخص الزنجبيل، شو اسوي؟ اجيب زنجبيل واقشره واخليه بست البيت واطحنه كل زين، يصير هيك، احطه بعلب، يعني بعلب صغير، واخليه بالمجمده. كل ما اريد اطلع وجبه وراح احط زنجبيل ملعقه، نص ملعقه كوب زنجبيل خلي. اوكي، بس راح اخليه قرنفل. ليش راح اخليه قرنفل؟ لان هو هذا القرنفل يهدي، مهدئ للصدر، مهدئ للحساسية، مهدئ للسعال، يخبر القرنفل. انا كلش احب القرنفل. اوكي، كم حبة ناخذ؟ 4 إلى 5 حبات مو اكثر. 5 حبات اخذت، ما ناخذ اكثر. زين، هسه شو نسوي؟ نجيب ماي حار نخليه فوق الماء حار. اوكي، نسده ونخليه لمدة 10 دقائق. اوكي، بعد العشر دقائق راح نصفيه هذا المحلول ونشربه. اوكي، راح تحسون انتوا راح ترتاحون. هذا الشيء ما تحسون انتوا شوي عندكم قحة او عندكم نفسكم دا يضيق وحساسية خشمكم، يعني انفكم دا ينزل او هذا، رأسا نسوي 2 3 مرات باليوم، راح تشوفون راح ترتاحون كلش كثير. اوكي، راح نصفيه. اوكي، زين. راح نشربه، وألف عافية اللي راح يسويه يهتم بصحته وبعافيته. وإذا حبيت الفيديو اعملوا لايك واعملوا سبسكرايب، دوسوا على الجرس واعملوا شير مع أصدقائكم وصديقاتكم. في أمان الله حبايبي، معاكم انتصار، مبروك العشاء.